أعزائي المشاهدين، مشاهدي برنامج أهل القرية، برحب بكم وحلقة جديدة من حلقات برنامجنا. الحقيقة احنا كأسرة برنامج دايما بنحب ان احنا نلقي الضوء ونبرز مقومات القرية المصرية. إذا كنا بنتكلم عن مناطق أثرية، عن سمات للقرية في التاريخ المعاصر أو القديم، عن أماكن ذات طبيعة خاصة في القرية المصرية، عن اقتصاديات وخدمات موجودة في القرية، أيضا الموهبة المقومات الإنسانية والقوة الناعمة الصغيرة للقرية المصرية لها مكانة في برنامجنا أهل القرية. النهاردة الحقيقة معانا مجموعة متميزة من الفقرات والمواهب اللي بتنعم بها القرية المصرية. هنبدأ معاكم أولى الفقرات مع أسرة من قرية بلهاسة التابعة لمركز مغاغة محافظة المنيا، وهذه الأسرة الحقيقة أنجبت فتاة ذات طبيعة خاصة، ذات مقدرة صوتية متميزة. بنتوقع عليها إن شاء الله في القريب العاجل إن هي تصدح بصوتها في سماء الإنشاد الديني. برحب بيكم. اهلا وسهلا. أتعرف عليك في البداية. اسمي كويس عمر محمد حسن. أستاذ كويس عمر محمد حسن. بلهاسة. بلهاسة مركز مغاغة محافظة المنيا. يعني برضو ونتعرف على أميرة كويس عمر. أميرة في سنة كام؟ تالتة إعدادي. تالتة. أستاذ كويس، القرية كقرية تابعة لمركز مغاغة بلهاسة، يعني نقربها للسادة المشاهدين. بعيدة عن مغاغة بقد إيه؟ موقعها فين؟ هي تبعد عن مغاغة حوالي 7 كيلو أو 8 كيلو بالظبط. في الظهير الصحراوي الغربي. تمام. تبعد يعني ما فيش بينها وبين المركز حوالي 10 دقائق. جميل. 10 دقائق. أهم ما يميز بلهاسة أهلها الطيبين. بصراحة يعني أنا ما شفتش قرية زي بلهاسة بالنسبة للأهل والصداقة والمودة والمحبة وكل شيء بصراحة. يعني مش عشان خاطر إن هي قريتي، بس بصراحة ما شفتش قرية في الطيابة بتاع بلدي بصراحة. يعني هل قربكم من البهنسة يعني في بتبقى زيارات كل يوم جمعة أو يوم سبت، حاجة زي كده، بنطلع رحلات أو كده. يعني في مقامات داخل قرية بلهاسة؟ أيوة. في 4 مقامات. 4 مشهورين طبعا من أيام الصحابة. ما شاء الله. ما هي المنطقة دي كلها يعني عامرة الحقيقة عامرة بكل المقامات، التابعين اللي هم وفدوا بعد الفتح الإسلامي. طبعا. طبعا في 4 مقامات عندنا في القرية وكده. طيب، قبل ما اكلم أميرة الحقيقة عايزك تحكي لي قصة الموهبة. يعني البداية أكيد الأب أو الأم هم اللي بيحطوا إيديهم أو عينيهم أو ودانهم على أي موهبة في ولادهم. والله بصراحة احنا يعني من حوالي 2 أو 3 بالظبط كده لقينا أميرة صوتها كان كويس وكده وكان بسم الله ما شاء الله عليها في المديح والإنشاد الديني، كان نغمتها كويسة وكده. فبصراحة هي كانت بتطلع مسابقات في المدرسة. هي أميرة في ثالثة إعدادي أزهر. فكانت بتطلع مع الميس بتاعتها مسابقات وكده، خدت المركز الأول على محافظة المنيا، وخدت المركز الثاني برضو على الجمهورية. فاحنا شفنا فيها موهبة بسم الله ما شاء الله بصراحة. يعني صوتها كويس وعجبنا، وحبينا ان احنا نقف جنبيها وندعمها. وخصوصا في الوقت اللي زي ده، زي ما حضرتك عارف يعني الامراض والحاجات دي، هي مش واخده الوضع الطبيعي اللي البلد فيه. لو البلد في وضع غير الوضع ده كانت بسم الله ما شاء الله كان صوتها وصل. يعني اللي خلى الموهبة تتأخر لثالثة اعدادي وهي معاك في البيت صبح وليل، يعني دايما الموهبة زي كده بتظهر على الطفل وهو صغير، بتبقى فرصة. الإنسان لما بتجيله فرصة أو كده يعني خلاص ربنا بيحطها تحت بند الرزق. رزقه إن هو يوصل في الوقت الفلاني أو الميعاد الفلاني. يا أميرة، اتأخرت في الإعلان عن موهبتك. يعني البداية زي ما بيقول والدك من 2 واحنا في الابتدائية ما كناش نعرف يعني ايه أخصائي اجتماعي أصلا. لما اتنقلنا للمرحلة الإعدادية
شفنا بقى حاجات كتيرة هناك. بدأتي بقى تدوري جواكي على ايه اللي بيميزك او ايه اللي ممكن تشتركي بيه؟ كنت بسمح في الإذاعة المدرسية الصبح، كنت بحاول إن أنا أقول زيهم، اه. فجت معايا كده بقى. طب بدأتي بإيه؟ يعني أول حاجة أظهرت موهبتك الصوتية كانت إيه؟ قمر. قمر. وقراءة القرآن طبعا، أنت أزهرية أكيد أيوة. حافظة، يعني ختمت لحد فين دلوقتي أو لا حفظة؟ لسه نص. نص القرآن. آه. ربنا يوفقك يا رب. شاطرة في الدراسة ولا الحمد متأثر لله. ولا الإنشاد مؤثر عليكي؟ لا الحمد لله. مم. مش واخد كل وقتي أصلا الإنشاد، مم. يعني بمواعيد. طيب معلش هسأل والدك سؤال قبل ما اسمع صوتك. هل وانت بتسمع أميرة لأول مرة كنت متوقع ان هي في خلال سنة او سنتين تتعرف على مستوى الإقليم كده، وان هي يبقى لها مثلا مقاطع على اليوتيوب والسوشيال ميديا، وان هي تلقى القبول ده كله؟ انا بطبيعتي كأب والله يعني انا لما سمعت صوتها بصراحة انا بحس بالاصوات. يعني حسيت بصوتها انه يكون باذن الله لي وضع معين يعني. بالنسبة للإنشاد بالذات حسيت بالنسبة للإنشاد والقرآن الكريم صوتها جميل جدا برضه في القرآن الكريم. فحسيت إن هي هتكون حاجة بإذن الله، يعني بإذن الله هتكون حاجة. يعني أملي في ربنا كبير بالنسبة للصوت. صوت أميرة كويس مع وضعها مع ثقتها بربنا طبعا. كل الحاجات دي ربنا يديها لها في الوقت المناسب. طيب احنا نسمع أميرة الأول ماشي ونكمل حديثنا مع ماشي بعض. ماشي. يا أميرة هتسمعنا إيه؟ صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. اتفضلي. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها. خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها. هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيب المتقين وسراجا ومبينا. يا حبيب المتقين وسراجا ومبينا. يا أبا القاسم دعينا فأتينا يا محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حبه عين الكمال جاهه عالي المقام. حبه عين الكمال جاهه عالي المقام. صحبه خير الرجال بايع الهادي محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الدنيا تزول والبقاء ليس يطول. هذه الدنيا تزول والبقاء ليس يطول. أين من يمشي يقول كن شفيعي يا محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله عليك يا أميرة. شكرا. صوتك جميل. ربنا يخليك. يخليك. والد أميرة يمكن انت أولادك قد إيه؟ أنا معايا 5 بنات ومعايا ولد. ما شاء الله. كله تعليم أزهري. كلهم أزهرية. عندي 2 اللي هم الكبار خالص ختمين القرآن. عندي بنتين اللي هم الكبار اللي هم أكبر من أميرة ختمين القرآن. واحدة في لغة عربية آخر سنة تربية لغة عربية. وعندي التانية اللي بعديها في 3 سنة. أميرة ترتيبها كام؟ التالتة. عندي آية أمنية أميرة آلاء ثم رماس وعمر. طيب الموهبة دي موجودة في البيت ولا أميرة بس هي المتفردة؟ والله كل واحد بيبقى ليه موهبة في مكان. يعني عندي الكبيرة خالص القرآن الكريم.
عندي التانية برضه القرآن صوتها في التلاوة أو بتدندن كده في القرآن بسم الله ما شاء الله. بس ما بتحبش إن هي تظهر. لكن ما عندكش حد إنشاد أو إنشاد؟ عندي أميرة، ثم اللي من بعد أميرة اسمها آلاء في سنة 6 ابتدائي بتجلد أميرة، وصوتها يعني بسم الله ما شاء الله ممكن يوازي أميرة. وعندي رماس لسه صغيرة، وعمر لسه في 3 ابتدائي. أميرة، إيه المواقف أو الأماكن اللي ألقيتي فيها وكانت بالنسبة لك أكبر حاجة؟ يعني المكان اللي رحتي أديتي فيه وكان فيه عدد كبير وكان فيه قبول ليكي، كان فين؟ سكن شباب الأزهر، أول مسابقة رحتها. فين؟ في القاهرة. في القاهرة. وخدت فيها مركز؟ أو الأول على المحافظة والتاني على الجمهورية هناك. أول محافظة المنيا؟ ومثلتي محافظة المنيا على مستوى الجمهورية؟ التاني. الأعمار السنية كانت قد إيه؟ كان عندي 13 سنة. لا يعني المسابقة كانت على مستوى 2017. لا التعليم يعني الجامعي، كان في ناس أكبر منك ولا كلهم أيوة. كانوا أزهر ما قبل الجامعي؟ كله أزهر بس من محافظات كتير. وفي أكبر مني كان في ثانوي. وخدت مركز أول؟ لا التاني على الجمهورية. احكي لي بقى المسابقة دي إيه اللي حصل فيها؟ هو احنا أول ما رحنا كان في طبعا قطاع اسمه سكن شباب الأزهر، المسابقة كانت هناك، فأنا ما كنتش أعرف يعني ايه أصلا، أنا كنت رايحة كده وخلاص. كان في أول ما رحت هناك أول مرة يعني دخلنا وشوفت اللي كان بيقول قدامي، كنت بحس إن هما مش بيقولوا حاجة، كنت شايفة نفسي إن أنا أقوى منهم أفضل وأحسن. فلما جيت وقلت يعني لما خدت بقى إن أنا مفيش حد زيي، اتلخبطت قلت نشيد مكان نشيد. تغريتي. بس الحمد لله في ساحة الغدا قالوا هيترحل للمسابقة بتاعت بكرة. هم كانوا 4 أيام قعدناهم في مصر، فجي اسمي فيهم، كنت طايرة من الفرحة طبعا. اديكوا فرصة تانية. تصفية. جينا اليوم التاني، هم صفونا اليوم الأول. جينا اليوم التاني بقى أول ما قالوا إن أنا خدت مركز تاني على الجمهورية، كنت طايرة طبعا. أديتي إيه هناك؟ قمر هي اللي طلعتني في المنيا وفي المعهد بتاعي في القاهرة. أديتي قدام جمهور مباشر؟ كتير. كان بنات كتير. حفلات؟ لا ما كانتش حفلة، كانت مسابقة. مين لجنة التحكيم تفتكري كان مين موجود فيها ولا لا؟ لا كانت ناس كتير. طيب كلهم كانوا معجبين بصوتي يعني يعني يمكن أهم شيء في الموضوع ده الدراسة. أكيد الدراسة طبعا. الصوتية والحفاظ على ملكاتك الصوتية. أنا لحد الآن طلع بدراعي، ما اتدربتش ولا مفيش رحت حد أي مكان. لسه مفيش حد لا مثلا ما رحتش أي مكان. طبعا هي اللي اكتشفتني بس الأخصائي الاجتماعي بتاعي. تمام. أظهرت اللي عندي بعد كده. طيب عايزين نسمع صوتك مرة تانية. أقول قصيدة بكت المساجد. طيب ماشي اتفضل. بكت المساجد بانتحاب، تشكو إلى الله المصاب، سمعت مؤذنها ينادي حيث قال ابقوا ولا تأتوا وصلوا في الرحال. أين الشيوخ الطاعنون؟ أين اختفوا؟ أين الشباب؟ أين الكبار مع الصغار؟ أين أهلي والصحاب؟ أين الجموع من التقى؟ بل أين ربات الحجاب؟ أشباه عائشة التي من طهرها ماء السحاب. أين التلاوات التي لم تنس قلبا قد أناب؟ أين الجماعات التي لم تنس قلبا قد أناب؟ أين الدموع تحضرت من خاشع خوف الحساب؟ أين الدروس ونورها في فهم آيات الكتاب؟ أين الجمع؟ أين الخطب؟ أين الإمام؟ أين السؤال مع الجواب؟ أين الدعاء مضى ليفتح للإجابة ألف باب؟ الفجر جاء ولا أحد أشكو
الصمد الظهر جاء ولا حضور فوضت لله الأمور العصر جاء وليته ما قد أتى يا رب هذا الصمت في إلى متى قد جاء وقت المغرب هل من مواس طيب أتت العشاء فلا أمل والله ذا خطب جلل أشكو إلى الله المصير وبعفو ربي أستجير أنا في انتظار المؤمنين في انتظار الراجعين والله مؤنس وحشتي وغدا يعود أحبتي وغدا يعود أحبتي. إن شاء الله أزمة وتعدي، وإن شاء الله تعود المساجد لاستقبال المصلين بإذن الله تعالى. هي أزمة مؤقتة بإذن الله وهتمر علينا كلنا وعلى الإنسانية بشكل عام بكل خير بإذن الله. أعزائي المشاهدين، يمكن أهم ما يميز برنامج أهل القرية أنه بيعكس لحضراتكم صورة واقعية وطبيعية للقرية المصرية بكل مقوماتها، مش بس بنلقي الضوء على المواقع الأثرية أو الأماكن التراثية في قريتنا، أو حتى بنلتقي العمد والمشايخ ونعرف إزاي بيحلوا المشاكل وبيعالجوا الأمور داخل القرية، ولا كمان الحالة الاجتماعية والاقتصادية. لكن برضو القرية غنية بولادها وبناتها وشبابها اللي ممكن في يوم من الأيام يكونوا هم خط الدعم الأول لقوة مصر الناعمة. مصر الحقيقة ساهمت في كل أو شتى المجالات والأشكال، مش بس على المستوى القومي أو المحلي أو الإقليمي، ولكن على المستوى العالمي. من هنا خرج يعني نقدر نقول مشايخ وأصوات وابتهلاء ومبتهلين وعظماء في هذا المجال. ليه لا ما تكونش أميرة واحدة منهم؟ أميرة، يمكن أنت طبعا ليكي مثل أعلى، ليكي حد بتسمعي له، ليكي حد دايما بتحبي تسمعي منه الابتهال والإنشاد والحاجات اللي زي كده. يعني عندنا ناس فطاحلة رحمة الله عليهم، نصر الدين طوبار والنقشبندي وناس كبيرة. مين اللي أكتر واحد تحب تسمعيه؟ كتير كتير، في زي النقشبندي وماهر زين، ناس كتيرة أنا كتيرة. طول ما أنت قاعدة كده بتحب تسمعيهم؟ مش في كل الأوقات، بمواعيد. مواعيد. وتحبي تقلدي حد؟ أكيد يعني طبعا. يعني تقلدي، تقدري تجيبي صوت حد؟ في القرآن بتقلدي مين؟ ياسر الدوسري. طب قولي آية كده تقليد. الفاتحة. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. الطاقة عندك عايزة تتفخم شوية. كتير اللي قال لي بس مش طالعة. يعني هي الملحوظة صحيحة. طيب، عايز اختم معاكي حلقتنا وقبل ما اتوجه بالشكر لوالدك واسرتك كلها عبر البرنامج، الحقيقة ان هم بيتحملوا عناء. طبعا في ظروف بتبقى في كل اسره واهتمامات، لكن الحقيقه كونه انه يصر على ابراز موهبه بنته وانه يقف معاها ويساندها، وعنده سعادة كمان يدعمها في يعني نقطه انك تكملي التعليم الصحيح للانشاد والالقاء وكده. فانا بحييك على الروح دي يا استاذ كويس. وكنت عايز اسالك على سر الاسم. اتفضل. اسم كويس. سر الاسم ده ليه؟ الاسم ده كان جدي كان اسمه كويس برضه يعني. ده موروث. موروث. ربنا يا رب يبارك فيك ويبارك لك في أميرة وكل ولادك وبناتك. واحنا بندعمكم وبنحاول نبرز صوتها، ويمكن كمان يبقى في متخصصين
يقدروا يتلقفوا أميرة ويحطوها على أول السلم الصحيح للإنشاد. ان شاء الله رب العالمين. وكل واحد بيوصل الرساله اللي عليه. انا كأب انا بوصل رسالتي ان انا اكون معاها، وبدل شايفه ان هي ماشيه في الطريق الصحيح والطريق السليم، انا بدعمها لحد ما هي تكون في اعلى الدرجات. ربنا يوفقك. هنسمع أميرة في أنشودة الله الله. الله الله. ماشي، اتفضلي. الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. سيدنا النبي حنين سهل كده ولين. سيدنا النبي حنين سهل كده ولين. بين يا زنبين حسن رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. طه انت نور على نور مدح فرح وسرور. طه انت نور على نور مدح فرح وسرور. ويا رب يا رب نزور سيدنا رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. طه حبيب سيده ومراده ومريده. طه حبيب سيده ومراده ومريده. وليلات بيزيدوا رضا ومدد في الله. الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. شكرا يا أميرة، شكرا أستاذ كويس، وشكرا لكم أعزائي المشاهدين. بس عايز أفكرك أن قناة الصعيد هي القناة الفضائية الأولى اللي فتحت أبوابها لأميرة، لأن إن شاء الله أميرة هتبقى واحدة من المنشدات إن شاء الله، وجاية بقوة إن شاء الله. أنا مش أنا يعني، بس كل اللي سمع أميرة تنبأ ليها إن شاء الله بمستقبل مشرق ومستقبل واعد. فتذكري ان قناة الصعيد هي دايما بتبحث عن الموهوبين وبتبروزهم، بتحاول تقدمهم للمجتمع وللقادرين ان هم يأهلوا أميرة عشان تكون فعلا نموذج يمثل مصر في اي محفل دولي. شكرا لكم اعزائي المشاهدين على حسن المتابعة، وان شاء الله التقيكم على خير وحلقات اخرى من حلقات برنامج اهل القرية. فتابعونا ان شاء الله في الاسابيع القادمة، والى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عايز تحمي بلدك من فيروس كورونا، ابدأ بنفسك وأسرتك وجيرانك. لازم تهتم بالتغذية السليمة وتقوية المناعة للحد